السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعنا لكم بفيديو جديد وسريع وبسيط جدا. معايا طاسة على النار حبايبي، هنعمل اكلة بسيطة جدا تنفع فطار وغدا وعشاء. معانا كده طاسة على النار فيها ملعقة من السمنة او الزيت على حسب المادة الدهنية اللي انت بتفضليها يعني وبتحبيها. بعد كده حبايبي هننزل ببصلايه متوسطه، بصلايه مقطعينها كده صغير، هننزل بيها في الماده الدهنيه بتاعتنا ونحط لها التوابل بتاعتها فلفل اسود وملح، فلفل اسود وكمون، فلفل اسود وكزبره، التوابل اللي انت بتفضليها، ما تقيديش بشيء. احنا هنا حطينا فلفل اسود وملح. هتدبل البصلايه يا حبايبي كده، هنعمل ايه؟ هنحط باقي الخضار بتاعنا، حطينا برضو رشه فلفل اسود خام كده تدي طعم جميل وحلو برضو. حطينا طماطمايه وقرن فلفل صغيرين برضو. الاكل يعني الكميات دي بتكفي فرد. هنبدأ نقلب فيهم كده حبايبي لغايه ما ايه يتبلوا معانا خالص. عرفتوا هنعمل ايه؟ لا لسه ما عرفتوش، هتعرفوا في نهايه الفيديو ان شاء الله. اكله بسيطه وجميله جدا ومشبعه كده ومغذيه. بعد ما دبل معانا كده الخضار حبايبي، التوابل اللي انت عايزاها حطيها، متقيديش باي شيء. بعد ما يدبل الخضار بتاعنا هنحط ايه معانا؟ معانا بيضايه او 2 او 3 على حسب كميه البيض اللي انت عايزاه. هتحط على الخضار بتاعنا البيض اللي انت عايزاه، الكميه على حسب عدد افراد اللي هتاكل من الاكله دي. نبدأ حطينا البيض بتاعنا حبايبي، هنبدأ نقلب البيض بتاعنا لغاية ما يستوي. طبعا عرفتوا احنا بنعمل ايه؟ بنعمل شكشوكة، الشكشوكة المصرية بتاعتنا الجميلة السهلة البسيطة المشبعة المغذية. بس كده خلصت الشكشوكة معانا، ويا رب الفيديو يعجبكم. لايك واشتراك للقناة، والسلام عليكم ورحمة الله.